السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. مؤخرا وصلني واحد الميساج بزاف المرات، وكيف ما كتعرفوا شي ميساج اللي كيوصل من عند الناس بزاف المرات كندير فيديو باش كنجاوب عليه، باش ما نبقاش نجاوب على كل واحد بوحدو. الناس كيدخلوا عندي كوتش حارس، عافاك بغينا نجيو عندك، بغينا نديرو دي سيونس دو كوتشين، بغينا نديرو حصص ديال المرافقه معاك. الله يخليك، واش تقدر تقول لنا فين نقدروا نجيو عندك ومعاش نقدروا نجيو عندك؟ اولا بعدا بالنسبه لي ميساج جو تيان بريسيزي واحد لو بوين، ما نقدرش نجاوب على كلشي، قسما بالله ما نقدرش. هادشي حاجه فوق الطاقه ديالي، ما يمكنش نجاوب على لي ميساج كاع اللي كيوصلوني من الناس، لان ما كاينش غير الانستغرام ولا ميساج ديالو. كاين الانستغرام، كاين تيك توك، كاين الفيسبوك، كاين بزاف ديال لي ريزو سوسيو اللي الناس كيدخلوا وكيسولي دي ميساج، اكثر من 100 ميساج في النهار. دونك سي امبوسيبل، ما نقدرش نجاوب على كلشي، ولكن كنجاوب على اللي قديت. كل مره كنجاوب على داكشي اللي قدرني عليه الله. فكرت انني ندير شي انسان اللي نخلصو ونخليه يتكلف بالصفحه ويجاوب الناس على لي ميساج، ولكن لقيت باللي لي ميساج ديال الناس بارفوا كيعاودوا شي حاجه شخصيه ديالهم، شي حاجه كونفيدونسيال اللي ما نقدرش انا نخليه نكونفيها لشي واحد، نخلي شي واحد اللي يقرا الميساج ديال الناس وشي حاجه شخصيه ديال الناس اللي ما كيجي عندك انت وكيقولها لك الا كيثيق فيك، وصعيب باش نخلي شي انسان اخر يتكلف بالصفحه ديالي. دونك اون فان دو كونط خصني انا اللي نتكلف بالباج وانا اللي نتكلف بلي ميساج، داكوغ. باغ كونطخ عندي لاسيستونت ديالي، لاسيستونت كتكلف بلا ريزيرفاسيون ديال لي رونديفو. يعني فاش كنهضر مع شي انسان وكنعرف ان خصو دي سيونس دو كوتشين، كندوزو عند لاسيستونت كتعطيه اون سيونس، وديك الساعه كنبدا ندير مع حصص ديال لاكومبانيومون. دونك سمحوا لي ما قديتش نجاوب لشي واحد على الميساج ديالو، ما تقلقوش باسكو فريمون هادشي فوق الطاقه ديالي. كنجاوب وكنحاول نجاوب قد ما قديت، باسكو فريمون ما نكذبش عليكم، انا النهار كامل عندي كيدوز عامر. راه لوكيتا باش كندير لكم فيديو راه كنخلي كان فريمون جو ساكريفي، كنضحي بالوقت ديالي باش ندير فيديو باش نعاون الناس، لان عندي هدف مع الله عز وجل بالدرجه الاولى، ماشي غير الخدمه ديالي ككوتش، وانما كوميم نخليو شي حاجه، شي صدقه جاريه اللي ينتفعوا بها الناس. دونك سمحوا لي الا ما قديتش نجاوب على كل شيء. وبالنسبه للناس اللي بغا يجيو عندي في هاد الوقيته هادي، جو ماكسكوز، الوقيته ديال الكونفينمون ما نقدروش نتلاقاو، لان فريمون شي ناس الله يسمح ليهم داك نديرو دي ماسك ونديرو دي شوز باش نبروتيجيو راسنا ونجيو عندك. نو سمحوا لي في هاد الوقيته ما نقدرش. باغ كونطخ كاين دي سيونس دو كوتشين ا ديستانس، حصص ديال المرافقه عن بعد اللي تما بحالهم بحال الحصص العاديين. انا ماشي طبيب اللي غندير لك الدياغنوستيك ولا غندير لك واحد لي زاناليز ولا خصني نقيس لو كور ديالك وباش ندير لي ميزور. نو، انا نقدر ندير معاك دي سيونس عن بعد بالهاتف، يعني tu peux réserver la séance ديالك. وديجا كنت خليت لكم النيميرو ديال لاسيستونت، تقدروا تريزيرفيو بالواتساب، وغادي نخليه لكم ان شاء الله في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. دونك نقدروا نديروا دي سيونس دو كوتشين ا ديستانس. هادي من ناحيه اخرى ان شاء الله من بعد لو كونفينمون مازال جاي الخير، وغادي نتلاقاو نديروا دي سيونس. وكاين واحد الفورماسيون ان شاء الله غتجي ان شاء الله من مور الكونفينمون، فورماسيون ديال لانتيليجونس ايموسيونيل، الذكاء العاطفي، لان فريمون لقيت هذا هو لو بوزوان اللي عند الناس. انا ما كاينش عند الانسان ذكاء عاطفي، كيفاش كيتحكم في المشاعر ديالو، كيفاش كيتحكم في لي زيموسيون ديالو، داكوغ. دونك فكرت ان شاء الله من مور الكونفينمون غندير فورماسيون، دوره تدريبيه ان شاء الله في الانتيليجونس ايموسيونيل، غدار في المغرب كامل. غنبداو بكازا ان شاء الله ولي غروند فيل، كازا، غابه، اكادير، مراكش، طنجة، غندورو ان شاء الله على المغرب كامل وغنديروا فيها الدوره التدريبيه. مي بوندون لو كونفينمون اون بو ريان فير، حنا حابسين. جو سي باسكو كيلقاو الناس كالكو دونتيست مثلا رجعوا يخدموا، كالكو ميدسان رجعوا يخدموا، كيقولوا صافي سال لي كوتش ما غيرجعوا يخدموا. بوتيتر دوطخ كوتش رجعوا يخدموا، حلوا لي كابيني ديالهم، مي انا بور لانستون ما كنخدمش، حابس خدمه. جو في كو دو لاكومبانيومون ا ديستانس، داكوغ. دونك اللي بغا يريزيرفي سيونس غادي نخلي لكم تحت النيميرو ديال لاسيستونت بور ريزيرفي لا سيونس. وان شاء الله من بعد الكونفينمون نتلاقاو نديرو دوره تدريبيه، ومازال الخير جاي. والناس كنعاود نقولها مره اخرى اللي ما قديتش نجاوب لهم على لي ميساج ديالهم يسمحوا لي، وغنحاول ان شاء الله قد ما قديت نلقى الوقت باش نجاوب على اكبر عدد ديال لي ميساج، داكوغ. تبارك الله عليكم، نهاركم مبروك، نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.